السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار. مرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن، الناس اللي معنا des abonnés، نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد، قناة اللي غادي تكلمنا لكم، ماشي غادي نتكلموا، تكلمنا لكم وقلنا لكم باللي هذه الاتحادية غادي تولي دير جولات في الاذاعات، في الدور. المهم الدور وصعيك، الدور وصعيكي. manager راه déjà قلع البارح، راكم شتوه manager، ومن بعد يزيد يولي رئيس اتحاديه، يولي يدور في القنوات، يولي يهدر في الصحافه، يولي يهدر في الجرائد، يولي التصريحات تاعو في الجرائد. قال باللي راهم يخدموا، راهم يبانوا، راهم يخدموا. هذه باش نعطيها لكم، système بيخدموا به، بيخدم به هذا زاتشي وناس اللي معاه، هذوك تحت، هذوك اللي لاكطو تحت، اللي قاضبين من تحت، هذوك يحوسوا هما اللي يعطوا هذو les projets. اكيد دير خرجت وقالوا الوزارة راهي منرفيه منك ومنا، وراهم حاطين عينهم عليك ومنا، طاف طاف. هاش دير؟ لعبها تروح زعما كاش رابطه، لعبها دير زياره، لعبها شموره تراقب. هو ماشي هذه، ماشي خدمته هذه، ماشي خدمته هذه، راهي هذه غير يبين بلي راه خدام، كيما دار البارحة كيسموه حكيم الدان، خرج عليه. على بالنا حكيم الدان، احنا راه على بالنا، وديروا جيبوا لنا جديد. روح جيب عوار، انا ما خاصنيش تجيب التلفزيون تقول لي بلي عوار راه في ال programme تاع بالماضي 60 لاعب. وين 60 لاعب؟ نتوما لاعب ما طلبتوش تجيبوه، نتوما فيكتور ما طلبتوش تجيبوه، نتوما لاعب تالي في فرنسا، تالي تالي، ما كاش كاع، ما كاش، وما طلبتوش تجيبوه، ما طيقوش تروحوا تهضروا معاه. هاكو تكلمت على عدلي تاع باريس سان جيرمان، تاع مومي طرداتك انت وزاتشي، هاكو تكلمت عليها. هانتوما وين ما يروحوا يطردوكم، ما يعرفوكمش. حنا ما خاصناش تجيب التلفزيون، ما خاصناش زاتشي غدوه ان شاء الله نصيبو في كاش قناة منا، نصيبو في قنوات يدور ويهضر منا. علاه زعما علاه محسوب الهضرة هي الخدمة، الهضرة هي الخدمة؟ لا، الهضرة الخدمة هي اللي تجيب لك الشكر. خلي الناس تهدر عليك، ماشي انت تهدر لنا. حنا على بالنا باللي بالماضي راه يدور، بالماضي منا، على بالنا. انا ما خاصنيش تجيب تلفزيون هذيك الساعة ولا زوج سوايع اللي ضيعتها، كور واحد تربط التليفون، كو عيط الغلام، كو عيط الجواره، تكلم معاهم، اتصالات معاهم. ها راه غلام كشفكم. انا خاصني تجيب تلفزيون، خاصني بوجهك، انا عارفك، انا كارهين منكم، حنا رانا كارهين منكم. ما خاصنيش انا تجي تكلم لي على حاجة اللي نعرفها. كاع الشعب الجزائري يعرف باللي صايب بنتي اختي. بابا قال لي بلي تجيب لك وحده. هاكو قلتي له او 6000 دير. هاي صاي سلمي لي يا بنتي اختي. معليش بابا. سلمي لي. لا معليش بنتي اختي. وما تقول اي ما تقوليش لخوتك، ما خاطر غادي نعطيهم 400 400. انت ديتي 6000 اليوم العشية تما ما كاش. ياك؟ عارفك هاو 6000 عطيتك صايب بزاف. هيا صح ساهل، نتهلا في بنتي اختي. صح هيا روح. هاو كوليها هنايا وخاصني كيرا ولا صابوك تاكلي انت لهنا، شنو غادي يقول؟ كوليها هنا وقعدي هنايا كوليها ومن بعد روح. ياك؟ هيا لا باش راني نعمر. bon حنايا دروك هاد الناس سمحوا لنا، هذه هي تاع المباشر. هاد الناس اللي يتكلموا يجونا يتكلموا، قلنا لكم programme تاعهم، قلنا لكم السيمانة اللي فاتت، قلت لكم باللي راهم دايرين programme، خا جمعوا في القهوة تاع الشيشة وقالوا جمعوا زعما كيفاش قالوا باللي الوزير راه يشوف فيك، الناس تشوف فيك انت راك لا خدمة لا هضره لا والو. قالوا له دير les programmes مع القنوات، كل خطره في قناة. ما غاديش يروح القناة تاع الهداف، ما غاديش يروح القناة تاع الهداف، غادي يروح القنوات الاخرين، ومن بعد يخرج يوروا الكاميرا كاع العام رابدينها ويوروا فيه باللي راح وهي هذه ماشي خدمته، هذه ماشي خدمتك، هذه ما تكذبش علينا. انت خدمتك تنظيم بطوله، تقرا، لازم تجيب الناس يجمعوا رئيس الرابطة، خبراء، des anciens حكام، ناس، وتجمعوا وتحوسوا وين راه الخلل تاع العنف في الملاعب، وين راه الخلل، وين راه من انتوما تاع عنف، انتوما تاع عنف. حنا شلنا نهار الفريق تاعك contre النهد، اللعابه تاعك يعايروا في l'arbitre، المسيرين اللي معاك يعايروا في l'arbitre، خوك يعاير في l'arbitre، نتوما تاع عنف. وتجي تقول لي بلي انايا بين طور ولا بين نظم ولا التطوير انت خاطيك، وباش تدور في الاتحاديه، في الرابطات هذيك خاطيك، هذيك لازم الوزير، لازم الممثل تاع الوزارة هو اللي يدور، هو يرقب، هو يشوف الخدمة كي دايره. هو انت خاطر ما عندك حتى دخل، انت عندك البطوله الجزائرية اللي راهي مريضه، البطولة اللي هم يضربوا بنا المثل في العنف في الملاعب والرشوه ما بين الحكام وبين الرؤساء النوادي. هذه هي انتم، هذه اللي لازم تروحوا لها، ماشي تروح تقول لي بلي انا على بالنا من خويا. بركا ما بركا ما بنادم ما يبغيش يطيح لكم، بركا ما تشكلوا علينا. انا خاصني نجيب التلفزيون، انا jamais شت. انا والله العظيم بنقول لكم، الادارة اللي فاتت، ادارة السيد الحاج محمد ربع، شتو manager هدر في التلفزيون؟ جا في التلفزيون وهدر وقال بنديرو l'entraîneur، شتوها؟ ما كاش كاع. شتو اللي شاف يدير les vidéos يقول لي هيا لا راك تكذب، يقول لي تكذب، هيا لا وين راهي؟ les chefs حنا شفنا غير هذه الاداره، يتصوروا سيلفي، يجيبوا entraîneur يتصوروا معاه، يجيبوا entraîneur يلاقوه بالحليب واللحم. بزاف بزاف، c'est grave ولد عمي، c'est grave. هذه الحصول عليكم ديروا فيهم صاي، انا فايقين بكم، هربت لكم بيت تقلبوها، هي راهي هاربه عليكم بواحد الحاجة تاع 1000 كيلومتر، راهي هاربه عليكم واحد 1000 كيلومتر، هاربه عليكم هي. normalement نتوما كو حبستو وحدو رقدتو، ça y est c'est fini، راكم موتى، راكم في الاحمر، راكم موتى. هلا حنايا قلنا بلي غادي تخدموا، غادي تخرج عليا انا، يعني كان على بالي programme، والحمد لله راني قلت لكم، عاودوا شوفوا les vidéos، قلت لكم بلي راهم وجدوا programme، غادي يولوا يلعبوها في التلفزيون، يلعبوها يدوروا والكاميرات كاع العاب رافدين على ظهورهم ويديرون في المسلسلات. مسلسل تاع حريم السلطان غادي الجزء الثالث ولا الرابع، مسلسل هذا ما كان مسلسل غادي يقلعوا فيه وصاي، كيما مسلسل تاع بين نروحوا المحكمه، بين نروحوا منا، بين نروحوا منا، بين نروحوا منا، كلش fermé، كلش fermé. على هذيك حنايا الناس رديها، لا ديها ديها ديها، واه ديها روح. حنايا باش نتكلموا الحقيقه، باش نتكلموا الحقيقه، اين هي الحقيقه؟ عطونا الحقيقه. انا باش تجي تلفزيون تقعد ساعة ولا 2 سوايع تهضر لي على فيكتور، على عوار وعلى 60 لعاب، على بالنا انتوما. انت نقول تهضر حكيم، كو هضرت على 10 ملفات. شو الحمد لله يا ربي، الهضرة اللي كنا نقول لكم فيها تكلمها البارح، قال لكم كاين 20 لاعب programme تاع جمال بالماضي 60 joueurs، قال لكم 60 joueurs. بصح حاكم مدان، حنا ما راناش نعايروا في العائلة تاعكم ولا حنايا رانا ننتقدوكم في المناصب تاعكم، هذا مكان راني ننتقد فيكم في المناصب، نقول لكم انتوما ما عندكمش شخصية في دوك المناصب، فاشلين على طول الخطوط. انت اوتيل ما طوكش تكري في الطوغو، حتى السفارة الجزائرية كرات لكم اوتيل، وما انت كنت غادي تديهم يباتوا في الزنك، والله لو كنت تديهم للزنك. نايا اليوم هاد الناس هادو نتوما ما تهدرش على 60 لاعب، انت خاطر ما نجمش تجيب حتى لاعب. انا كو هدرت لنا غير على 10 joueurs، الملفات تاعهم اللي راهم هنايا، غير على 10 joueurs، الملفات تاعهم اللي راهم هنايا، هذا مكان هي 10 برك، ها على تروح 60. انت يا 10 ما طقتوش الملفات، تربدوهم تدوهم للفيفا ما طقتوش، تهدر على 60، تهدر على حاجة كبيرة عليك. وانا ال programme تاعكم راه عندي، لازم الشعب يفيق. programme هذه راهي مصنوعة من الوزاره، راهي دايرت لهم الناس يتحاسب فيهم، الناس يتراقب فيهم، الناس منا. نشكروا السيد بدوي، والله العظيم نشكر بك، انا نشكرك على العمل اللي راك دايرة على الاتحاديه، ونطلبوا منك الاتحادية هذه تطردهم، طرد الكلاب، طردهم، والمحاسبه، والناس اللي جات دراهم وراحت، كيما ماجر، كيما الكراس، كيما ايغي، كيما جمال مناد، كاع الناس اللي داو دراهم، كيما اشيو، كيما كاع اللي داو دراهم وراحوا، لازم يتحاسبوا. وين راه العمل؟ وين راه ال programme تاعك؟ مديرية فنية مكاش لحد الان، مديرية فنية في 3 شهور مكاش، اي في 4 شهور مكاش مديرية فنيه، وقال لك عندنا مشروع، تاعش مشروع؟ jamais شفتها انايا هذه. ومن بعد يجي حكيم مدان يهدر لك، هدرنا على المديرية الفنية اللي خاويه، ومن بعد نروح قلنا باللي مشروع، هدرنا على المديرية الفنيه، هدرنا غير المديرية الفنيه، ومن بعد قلنا مشروع، ومن بعد نقول كاين مشروع. وجمال بالماضي راه خاطيكم، نتوما راكم خارج مجال التغطيه. انت نقولها لك ونعاودها لك، انت ما غاديش تجيب الجواره وعمرك لا تجيب جواره. انت ياك غير داروك pilote، تجيب الجواره وتدي جواره، ولا شوفير تاع car من المطار l'hôtel. هذه هي صحيتو، وربي يحفظكم. وحنا رانا عارفينكم، رانا عارفينكم باللي هذا باش راكم تبانوا في التلفزيون programme درتوه في القهوة تاع الشيشه. صحيتو، ربي يحفظكم، تحية الجزائر.